الطين لإيليا أبي ماضي. نسي الطين ساعة أنه طين حقير، فصال تيها وعربد، وكسى الخز جسمه فتباهى، وحوى المال كيسه فتمرد. يا أخي لا تمل بوجهك عني، ما أنا فحمة ولا أنت فرقد. أنت لم تصنع الحرير الذي تلبس واللؤلؤ الذي تتقلد، أنت لا تأكل النضار إذا جعت ولا تشرب الجمان المنضد. أنت في البردة الموشاة مثلي في كساء الرديم تشقى وتسعد. لك في عالم النهار أمان ورؤى، والظلام فوقك ممتد، ولقلبي كما لقلبك أحلام حسان، فإنه غير جلمد. أأماني كلها من تراب، وأمانيك كلها من عسجد، وأماني كلها للتلاشي، وأمانيك للخلود المؤكد. لا، فهذه وتلك تأتي وتمضي كذويها، وأي شيء يؤبد. أيها المزدهي، إذا مسك السقم ألا تشتكي؟ ألا تتنهد؟ أنت مثلي يبش وجهك للنعمة، وفي حالة المصيبة يكمد. أدموعي خل ودمعك شهد، وبكائي ذل ونوحك سؤدد. قمر واحد يطل علينا وعلى الكوخ والبناء الموطد. إن يك مشرقا لعينيك إني لا أراه من قوة الكوخ أسود. النجوم التي تراها أراها حين تخفى وعندما تتوقد. لست أدنى على غناك إليها، وأنا مع خصاصتي لست أبعد. أنت مثلي من الثرى وإليه، فلماذا يا صاحب التيه والصد؟ كنت طفلا إذ كنت طفلا، وتغدو حين أغدو شيخا كبيرا أدرد. ألك القصر دونه الحرس الشاكي، ومن حوله الجدار المشيد. فامنع الليل أن يمد رواقا فوقه، والضباب أن يتلبد. وانظر النور كيف يدخل لا يطلب إذنا، فما له ليس يطرد. إن طير الأراك ليس يبالي أنت أصغيت أم أنا إن غرد. والأزاهير ليس تسخر من فقري، ولا فيك للغنى تتودد. ألك النهر؟ إنه للنسيم الرطب درب، وللعصافير مورد، وهو للشهب تستحم به في الصيف ليلا
كأنما تتبرد. كان من قبل أن تجيء وتمضي، وهو باق في الأرض للجزر والمد. أجميل ما أنت أبهى من الوردة ذات الشذا، ولا أنت أجود. أم عزيز وللبعوضة من خديك قوت، وفي يديك المهند. أم غني هيهات تختال لولا دودة القز بالحباء المبجل. أم قوي إذن مر النوم إذ يغشاك، والليل عن جفونك يرتد. وامنع الشيب أن يلم بفوديك، ومر تلبث النضارة في الخد. أعليم فما الخيال الذي يطرق ليلا في أي دنيا يولد؟ ما الحياة التي تبين وتخفى؟ ما الزمان الذي يذم ويحمد؟ أيها الطين لست أنقى وأسمى من تراب تدوس أو تتوسد. إن قصرا سمكته سوف يندك، وثوبا حبكته سوف ينقد. لا يكن للخصام قلبك مأوى، إن قلبي للحب أصبح معبد. أنا أولى بالحب منك، وأحرى من كساء يبلى ومال ينفد.